السلام عليكم شباب. فر عندنا مده ما حكيناش على التيك توك. واحد غير قبل شهر كيك هكا. علاش باش نحكي على الفيسبوك اليوم؟ يفرك كلكم تعرفوا الفيسبوك المغط. وينك اي انسان ناضج وعقله كبير باش نحكي في موضوع ما يخصنيش. كما اسرع رجل في العالم سالته قالت له كيفاش اصبحت اسرع رجل في العالم؟ قالها كنت نخرج من المدرسة 12 ويعرف دراغون بول في 12 و5 دقائق. تعرف يا جماعة كي تشوف في حاجة صحيح، كنت نقرا في المدرسة نبدا نقرا كالكلب، كي نكمل تغمض في عينك تحلها تلقاني صاية وصلت للدار. هذا كل في سبيل اني نشد التلفزة. وهذا قالك ملا سيف الواحد اللي خبك النمالة لا تفرهد كالصرصار. هذا مك جماعة المتوحدين اللي كارهين حياتهم الكلبة ويلوجوا على الطفلة باش يضيعوا بها الوقت كما أي راجل عادي باش يحكي معاه. المفيد نتعداو من بعده. قال كيف قال المعلم للتلميذ علاش ما نحلبوش الارنب كيما البقر؟ سيدي ما فماش بلاصة ونحطوا سطل. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذاك من العباد اللي يجلطوني. طيب فما حد في حق بالله عامل لي هذه وزعما زعما راهو العباد باش تتأزم في جرتكم. احشم على ارواح. ما فماش واحد في الفيسبوك ابو قلبي ينور الوجه وانا داخل له بثقة واصرار، فهمت كيفاه؟ هيا برك هيا استرجلوا معانا نتعدى. هذا groupe تونسي ولا جزائري؟ براس امك اللي تشوفش فيها لما تونسية كاتب لك الموفي وعلام تونس قد راسك في الصورة نتاع الواحد. شبيها؟ لا حول ولا قوة لا اله الا الله، لا اله الا الله. نتعداو مرة اخرى. وش رايكم نديروا groupe ماسنجر نتعرفوا فيها على بعض؟ اللي عجباته الفكرة يديروا OK. تو معناها انت عامل لي كيكة بالعني باش تتعرف على فتاة تسترجع بها ذكريات قريت معاك قبل، باش تحل معاها موضوع كما اي انسان وتبقى دردشو. المفيد كان وصلت لهنا تو وقت التقييم تاع الفيسبوك. اول حاجة باش رايكم في الرسمات نتاعي. المفيد قرر مجلس الرسلانيون بان الرسلانيونيات والرسلانيون بان الفيسبوك برا يعطيك.